السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم بأتم الصحة والعافية يا رحمن يا رحيم. اليوم غنشارك معكم بما ان دابا وصل وقت الزيتون والحمد لله هذا العام راه بعدا هابط شي شويه في الثمن، ماشي بحال الاعوام الفايته. غنشارك معكم التشرميله ديالو كيفاش كندير ليه بلا ما تبقاو تشريوه في المحلات، كيطلع بواحد الثمن اللي شويه زايد وما كتعرفيش شنو فيه. اللهم الاحسن غادي تشريه وتقيديه في دارك. وغنشارك معك كذلك طريقتي في الرز بالخضره. هكا الناس اللي ما تياكلوش الخضره اولا اللي ما تياكلوش ليهم وليداتهم الخضره بهذه الطريقه غادي ياكلوها بلا ما يعرفوا. وغنشارك معكم كذلك هذا البرودوي اللي حتى هو رائع وزوين، راه الناس عارفينه هذا قديم. آه، صافي ما غاديش نطول عليكم، غندوزو مباشرة لطريقة التحضير ديال الرز. بعدا قبل ما نبداو الفيديو ديالنا غنصليو على الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارحم أبي وارحم جميع موتى المسلمين واسكنهم فسيح جناتك يا رحمن يا رحيم، وكل من قال آمين. عندي هنا واحد الكمية ديال الدجاج، نتوما كتبقى على حسب أفراد ديال الأسرة ديالكم. حنايا غير جوج ديال الناس، درت هنايا الدجاج اللي جبتو ديريكت من الفريغو. شلطت هنا، ماشي شلطتها، حكيتها في الحكاكه الغليظه بصله معينه، ما تكونش كبيره بزاف وما تكونش ثاني صغيره، بصله مشلطه في الحكاكه الغليظه. ودرت هنايا 3 الفصوص ديال الثوم اللي صغارين، الا كانوا كبار ديروا غير جوج. وغندير هنايا معلقه كبيره ديال الزبده، غندير شويه ديال الابزار، القليل ديال الابزار، وغندير الملح بطبيعه الحال اللي كتبقى على حسب الذوق ديالكم. صافي هنا راني زدت حتى واحد 2 معالق كبار ديال الزيت العاديه، انا كنطيب غير بالزيت العاديه، ما كنطيب بزيت الزيتون. صافي هنا غادي ندير العطريه، راه هنايا الكاميرا دبات. غندير معلقه ديال الخرقوم ديال القزبر مطحون والتحميره، ونص معلقه ديال السكينجبير، ما كثرش السكينجبير لان ما عنديش هكا الدجاج بالزيت. صافي تنخليه يتشحر هذاك الكل كامل، البصله مع ديك العطريه. وكنضيف هنايا خيزو، واحد 2 خيزوات يكونوا موين، حكيتهم في الحكاكه الغليظه حتى هو، وواحد الكورجيطه حتى هي حكيتها في الحكاكه الغليظه. سمحوا لي هنايا راه التليفون كيتحرك بيديا، راه ديك السيبوره حتى هي خسرات ليا. صافي غندير هنايا واحد الزلافه ديال الماء، وغنخليها تيطيب فيها داك شويه خيزو، غير يطيب شي شويه. راكم عارفين الخيزو والكورجيط دغيا تيطيبوا، الا كانوا هكا محكوكين في الحكاكه الغليظه. غير سمحوا لي على داك التصوير، والله العظيم سمحوا لي. هنا راه ضفت سميتو، ضفت زلافه عاوتاني ديال الماء، وغندير داك الروز كلاصي. ما تصورتش معكم هنايا زلافه ديال الماء اللي ضفت. صافي هذا الروز كلاصي راه ضروري ما كتغسلوه مره وجوج حتى كيتحيد منه، ولا غير كينقص منه داك النشا ديالو، باش هكا ما يجيكمش معلق وملصق. ديك الطريقه ديال الغسيل كتخليه بانه ما كيتلصقش. عندي هنايا زلافه باش عبرت هذاك الماء، هي ديال الروز اللي عندي. ودرت في المجموع 3 ديال الزلايف ديال هذا ديال الماء. صافي وخليته كيطيب، غير كتبدا كتصفر. هنا هذا راه روز اخر. هذاك النهار ما صورتش الروز بالطريقه ديالو الاخرى. المهم راه نفس الطريقه، غير هذا كنت درت فيه الفلفل الاحمر، راه كيجي البنات معلك. وهذا كنت درت فيه التقاطع ديال الدجاج، وهذاك دايره فيه الطروفه. نفس الطريقه ونفس سميتو، راه كيجي لذيذ وكيجي خطير، سيرتو الا درتوه بديك بالزبده كيجي رائع البنات. هنا راه ما درتش القزبر معدنوس، نسيت ما ضفتوش. ايوا صافي كان هذا هو الغديوه ديالنا. وغندوز هنا باش نشارك معكم الزيتون مشرمل. عندي هنايا الزيتون، شريت واحد الكميه ديال الزيتون. صافي كتشدوه وكتغسلوه. درت هنايا خيزو قطعته حيت ليه القلب ديالو، والشيفلور سلقتهم واحد شويه. نتوما الا كان عندكم الوقت بغيتو تفوروه ولا تبخروه، كان افضل من الاحسن الا بخرتوه ولا فورتوه. صافي هنا راه سلقتو انا واحد نص سلقه، درت شويه الملحه، شويه الابزار،
شويه ديال القزبر مطحون، قزبر حبوب زعما، وغندير هنايا التحميره او الشونيه، وغندير هنايا هذا الزعتر غنحكو بين يديا. راه متصوروش اخوتي شحال كيجي لذيذ هاد الزيتون مشرمل، وسيرتو الا شرملتوه في الدار وكيعطيكم واحد الكميه بعدا وكتبقاو فهمتوا. شحال من مره كنشريه هكا فاش كتجيبو للدار دغيا بحال كيحماض ودغيا كيخسر. درت هنا واحد القزبر اللي طريته هو قطعته، اولا ديروه في الهاشوار ولا اللي يعجبكم نتوما. وغندير هنايا فصوص ديال الثومه، الا عندكم حتى البودره ديال الثومه غير ديروها، انا ما عنديش، درت غير هذا الثومه طريه. ودرت هنايا الهريسه، كنشري الهريسه وكنشري هذا الزيتون، حيتاش انا دابا الهريسه تقادت ليا، انا راه ديجا كنصايبها انا في الدار، كنقادها في الدار كتطلع رائعه وكتجي يا سلام. شي حويجات هكا اللي كنصايبهم، راني صايبت هذاك الزيتون كحل حتى هو، غير ما صورتوش والله الا جا لذيذ، جا خطير الزيتون. هكا بحال هكا كدهنوا به الخبز المهم كيجي رائع البنات، احسن من الحاجه اللي كتشريها وما كتعرفوش شنو فيها. صافي هنايا راه كديروا هذا زيت الزيتون ولا زيت المائده. من الاحسن ديروا هكا زيت الزيتون الا كان عندكم متوفره، انا ما كانش عندي درت غير زيت المائده. الا كانوا شي مزيودات ديال الفلفله حاره راه غديروها معاهم حتى هي. انا درت هنايا الحامض، ممكن تعصروه في شي هكا العصاره ديالو ومن بعد تضيفوه. انا صافي فضلت نديرو غير هكا من الفوق هكا وصافي. الا كيعجبكم هذيك الحموضيه بزاف ممكن ديروا حتى هكا ديروا حتى حامضه كامله تعصروها، وفي الاخر هذيك الحامضه النص ديالها الاخر راه قطعتو هكا طروفه وغادي نديرهم معاه صافي. ولا بغيتو نتوما ديروا كميه كثيره راه كديروها وكتخليوها. وانا من الاحسن تفاديا باش هكا ما يخسرش، انا راه ما فهمتش انا الصوره مظلمه، سميتو تفاديا باش ما يخسرش ديروا غير الكميه اللي غادي تناولوها بديك سيمانه ولا 10 ايام تتسالي، وديك الساعه ثاني ديروا كميه اخرى باش هكا ما يخسرش لكم وصافي. حيتاش ما عرفتش كيديروا فيه، واش كيديروا فيه شي مواد حافظه ولا المهم باش ما كيخسرش ليهم وكيبقى ليهم هكاك. ايوا صافي هذا هو الزيتون ديال المشرمل، كيجي رائع وكيجي لذيذ. هكا تاكلوا مره تهز خضيره، مره تهز داك الشيفلور، مره تهز المهم حاجه صايبتيها في الدار راه كيجي لذيذ وكيجي رائع. كنتمنى انكم تجربوا الطريقه ديالي، راه ما غاديش تندموا عليها.